السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورجعنا لكم تاني في فيديو جديد مع ماكو والحام، أحلى حاجة في الدنيا. أحلى صباح على حبايبنا، صباح الفل على متابعينا ومشاهدينا، أحلى صباح على الناس كلها. بفرجكم على حاجة كده عجبتني في السوق، جبتها. تمام. في حمامات تانية برضه هفرجها لحضراتكم. بس الأول تعالوا نشوفوا، أنا ما قصرتش. هو سبحان الله في يوم وليلة، في يوم وليلة الكعب، والكلام ده من أسبوع. تمام. تعالوا نشوفوا القرباش بتاعنا اللي طاير. تعال نشوفه حصل معاه ايه. القرباش ما طلعش، ببص عليه لقيت المنظر ده. لا حول ولا قوة الا بالله، قدر الله ما شاء فعل. قدر الله ما شاء فعل، لا حول ولا قوة الا بالله. بص، بقاله كام سنة معانا ما شاء الله. بصوا بقى، ازرق لما ادم كان اسود، بصوا ازرق لما ادم. مش عجوز ولا حاجة، بقاله مثلا عندنا ايه 5 سنين، 4 سنين، 5 سنين، 4 سنين عمره كده. اه، الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. كانوا خمسة، كانوا 5 اخوات طبعا بدبلتنا. قدر الله ما شاء فعل. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. قدر الله ما شاء فعل. مع السلامة يا غالي، حبيبي حبيبي عشرة. الحمد لله، الحمد لله، إنا لله وإنا إليه راجعون. طبعا اخوات مع حبايبنا القرباش ده مثلا عمره كده بتاع 5 سنين تقريبا، من 5 ل6 سنين. طبعا ده عمر مش كبير قوي في الغية. بس عايز اقول لكم ان الحمام ده مناعته ضعيفة قوي، يعني مناعته القرباش ده مناعته ضعيفة. تمام. اللي حصل معاه فرد الحمام ده، انا بفتحه كل يوم، وفي مره فتحته لامم في الحمام وتمام التمام، وبعد كده مره شرد. فهو بطبيعته اللي هو ممكن ينزل، والعلم الرايه كانت محطوطه، لقيته ساب الحمام ووسع وبتاع. قلت طب ماشي هيجي. المهم ما جاش، راح مطور، راح راكن على الساري اللي في وش مني. كان اول مره يركن على الساري ده. استنيته لما جه، ببص عليه كده لقيت فيه كنكر بسيط. رحت منضف له حتتين كده كانوا فيه، نضفتهم له، ورحت عاطيله 3 نقط في الريكول. ما لقيتش عندي فلاجيل. تمام. طبعا هو كان في بابه، رحت ماسكه حاطه في بابه وقافل عليه، بياكل وبيشرب وزي الفل، وصحته 10 على 10. تاني يوم الصبح تمام التمام زي الفل، بس ما فتحتوش. قلت انا هنزل ايه اجيب فلاجيل في اقرب فرصه، وانا نازل اجيب ايه فلاجيل، واروح عاطيله جرعه فلاجيل وكده. المهم ما حصلش نصيب، لقيته زي ما انتم شايفينه كده ميت. سبحانك يا رب. ودخل عليه تنفسي، كنكر على تنفسي، الله اعلم. هو زي ما بقول لحضراتكم كده، في يوم وليله الكعبل. سبحانك يا رب، قدر الله ما شاء فعل. انا بقول ان لله وانا اليه راجعون، وقدر الله ما شاء فعل، والله جاب، الله خد، الله عليه العوض. وزي ما حضراتكم شايف عارفين، وزي ما اتعودنا ان الحمام ولا تزعل على فرد حمام، ولا تفرح بفرد حمام. ولا تزعل بفرد حمام على فرد حمام، ولا تفرح على فرد حمام. دي كان اخويا محمد الله يرحمه ويسامحه كان يقول لي اوعى تفرح بفرد حمام. مهما مسكت فرد حمام ومهما عملت ما تفرحش بيه. ومهما برضو فرد حمام عزيز عليك مات، اوعى تزعل عليه وجبت فرد حمام جديد. هو كده ده ريش، البني ادم بيموت. فتعالوا بقى من السيره دي. طبعا عايز اقول برضو حاجه.
لكل اخواتنا حبايبنا، الناس اللي بتقول لك المسود الترتور، يا عم انت ايه اللي بتعمله فينا ده؟ وايه المساويد التراتير اللي انت بتجيبها دي؟ او ايه المساويد التراتير اللي عندك دي؟ عايز اقول لحضراتكم، انا لقيت التيره المسوده الترتور دي اهو، مش عند ماكو بس، شفتها في السوق اهي، ضعفت بصراحه ورحت واخدها. تيره مسوده خشنه، تيره خشنه، بصوا شبه الدكوره، بصوا عامله ازاي، بصوا يا اخواتنا عامله ازاي، بتفكرني بالحلايسه القديمه بتاعت زمان، الحلايسه القديمه بتاعت زمان الخشنه دي. بصوا دي تيره، تخيلوا ان دي ما شاء الله حتقه، تيره العشر بتاعها، بصوا صلاه النبي عليها بتعافر في ايدي ازاي، بصوا الجريب بتاع الريشه ريشتين، الريشه بعرض ريشتين ازاي، بصوا بديلها علاجه اهي، يعني الريش الابيض اكتر من الريش الاسود، بصوا مقفوله ازاي من تحت، سبحان الله ملهاش. يعني انا عندي ترتين من بعد ما كانش عندي ولا طيره، يعني كان عندي بتاع 5 6 طواير بتوعي، مات اللي مات، وناس صفرت بتاع 3، ومات عندي بتاع 2 برضو، وسبحان الله قعدت من غير ولا طيره. ربنا كرمني بطيره من حمامي، ناس حبايبي كان عندهم عطاها لي، الحمام بتاعي، وربنا كرمني من السوق لما قلت لكم برضو بطيره، وسبحان الله دي بصوا عامله ازاي، خدتها ما رضيتش اسيبها. عايز اوريكم حاجه تانية، والغواي بس المحترمه، الغواي اللي على كيف كيفكم، هم اللي هيقولوا لنا الكلام ده. بص يا اخواتنا حبايبنا، طبعا اللي انتوا شايفينها دي او شايفينه ده عنبري فولي، بس هي طيره عنبريه فوليه مخروطه، بقالي ياما قوي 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 زمان ما شفتش حمام مخروط، بقالي زمان ما شفتش حمام مخروط. طبعا العنبري الفولي زي ما احنا شايفين كده. طب ايه رايكم بقى في العنبري الفولي دي؟ ايه رايكم في العنبريه الفوليه دي؟ ها بس كده زي فابورش. الحماميه دي تثبت لك قد ايه الحمام الغزار دخل على كل حمام، قد ايه الصافي دخلوه على اي فرد حمام، على اي باب حمام، على القطاقطة، على العنبرة، وعلى المساويد، وعلى العنبرة والحمر وكل الحمام والبلق، كل الحمام دخلوه. اسف المساويد لا طبعا، المساويد دخل عليها حاجة تانية غير الصافي، لكن انا بتكلم على الصافي. بص يا اخواتنا حبايبنا، الحمامية عاملة ازاي، الطيورة عاملة ازاي، بصوا وشها، بصوا دماغها، دي حمامة غزار مش عنبرية. تقليد ده تقليد طيرة عادة، بلاش نقول طيرة غزار عشان انتوا عارفين الكلام. بصوا طيرة عادة، دماغها عاملة ازاي، وعظمها عامل ازاي، ها. طبعا الطيرة دي بقى عايزة ايه، الطيرة دي عشان تديها دكر، تديها ايه، احنا ممكن عادي، ممكن تاخد دكر عنبري عادي مفيش مشكلة، يعني دي تاخد دكر عنبري عادي مفيش مشكلة، تمام. وممكن تديها دكر ابيض، تديها عاده ابيض او غزار ابيض. اتفرج بقى على الاتواب اللي هتخش عليك، ممكن تجيب لك عنبره، تجيب لك دبابنه، تجيب لك دبابنه دمها خفيف قوي. وبقى ممكن كمان ما تتوقعش تجيب لك ايه،
بص رزايفه ازاي على عياط فرد الحمام، وما تتوقعش كمان ممكن تجيب لك ايه. بص رزايفه على ايدي ازاي، بص الحماميه عامله ازاي. اتعودنا يعني نجيبه ايه الحمام اللي هو ايه العجيب والغريب اللي بنفرجه على حضراتكم. طبعا الحماميه دي لو خدت عنبري مقفول هتجيب لك عنبري، هتجيب عنبره. ما احنا بنشوف العنبره النهارده مكلتمين زياده عن اللزوم، صح ولا ايه؟ والدماغات مختلفه زي القطاطه، صح. فالحمام قد ايه دخل عليه، زي ما قلنا قبل كده القطاطه دخل عليها ازايزه، فاهمني؟ كنا نلاقوا نهد وطقاطي، نلاقوا نهد في حمار، وفوق طقاطي نهدو اصلا في حمار. يفضل يكرر يكرر لحد ما شفنا القطاطه ودخلوهم على الاسود والغزار، تمام. فحاجه غريبه وعجيبه الحمام ده. طبعا الحمام اللي احنا بنتكلموا فيه ده، ده حمام سلاكه، ده حمام سلاكه، تمام. لكن حمام النش ما كناش بنعمله الكلام ده، كنا بنعمله اوسخ وادل. اخواته وحبايبي، ادي الحماميه بسم الله ما شاء الله. شفت عامله ازاي الحماميه؟ والله لقيتها في السوق. محمد ابني لما جبتها قال لي ايه ده بابا؟ قلت له ايه رايك يا بندق؟ قال لي والله العظيم كده. قال لي يا بابا انا مش بتاع دي الحمامه دي داخلها حمام تاني. قلت له يا جدع محمد، قلت له جدع محمد. بس طبعا تخش على زي ما بقول لحضراتكم، تخش على عنبره وتخش على عنبري عادي. بس زي ما بقول لكم لو عطيتها ذكر ابيض تشوف منها جمال وحلاوه من زغللها. زي ما اتعودنا اخواتنا وحبايبنا، غوي الحمام في ناس كده بتحب الحاجات الشاذه، الشاذه مش الشواذ. يعني مثلا مسوي الطرطور. انا لقيت عبس بلدي في سوق السيده عائشه وصورته. انا زعلت اللي انا ما خدتهوش. يعني انا قلت بعد كده لنفسي ازاي انا ما خدتهوش، ازاي ممكن كنت جبته. يعني حاجه شاذه، حاجه برضو مش ايه، مش موجوده على طول. المفروض برضو كنت انا ما فوتش الفرصه دي وكنت خدته. مش عارف ايه اللي خلاني ما اخدوش، انا مش عارف ايه اللي خلاني ما اخدوش. الحته دي اصلا بيخش منها هوا، والواحد دلوقتي ما بقاش عارف احنا هنخلصه من اللي احنا فيه ده ازاي، هنتخلصوا من الهوا ده ازاي. يعني الجو ده امتى هيظبط؟ امتى الرياح دي اللي ما كانتناش يعني مش عارفين احنا راسنا من رجلينا لسه. المناخ يا جدعان متقلب. فالحته دي بيجي هوا غربي كده، شرقي او شرقي، غرب الناحيه التانيه بيزعل. القربشات الاوروبي ماتوا مني، ماتوا مني في ساعتين، ساعتين ماتوا ما نفعوش. الجو قلب، ما كنتش حاطط دي. الجو كان حلو قوي زي الفل، ومره واحده وانا مش هنا راح قالب بره. انا قلت ربنا يستر وسبحانك يا رب. وهي الحمامتين بصوا انا ما لحقتهمش برضو، مناعتهم اضعف من الضعف. فقدر الله ما شاء فعل، والحمد لله كل ما جايب ربنا حلوه، ونحمد الله على السراء والضراء. سوق الجمعه اللي فات ده بتاع اول امبارح. النهارده ايه الحد، على فكره انا مصور الفيديو ده النهارده. امبارح كان عندي شغلانه وطولت قوي، كانت في الهانوفيل،
وجيت بالليل حوالي الساعه 9 9 ونص، ما لحقتش اعمل حاجه خالص. فقلت اعمل فيديو بالليل. بيني وبينكم كنت جاي متكسر، بقالي كتير ما اشتغلتش. فلما اتكلت على الله يعني، كل فين وفين لما بتجينا شغل يعني، كان شغل في منور وبتاع وشغل يعني، وبرده شويه صيانات كده جوه الشقه وشغل في المنور. ما كنتش عامل حساب اللي راح لوحدي، ما كنتش عامل حساب ان الشغلانه هتبقى كبيره كده. اخلص حاجه يقول لي طب ما انا بزعل من حاجه، ان الزبون يقول لك على حاجه، يقول لك على عيب وانت تاخد عدتك معاه وخلاص على كده، ويجي وانت هناك يقول لك ودي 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 ودي. طبعا انا الراجل عشمان وراجل معرفه، ما رضيتش برضه ايه ازاوله، وانا اللي اتزاولته. ماشي ما فيش مشكله، وحمدت ربنا وفرحت. بيني وبينكم بقالي كتير جسمي ما اتحركش، فبقيت سعيد يعني برضه والحمد لله. فجيت بالليل ما قدرتش، قلت اصحى الصبح بدري اعمل الفيديو ده. السوق كان جميل، كان في حمام كتير، كان في حمام حلو، كان في حمام حلو. آه يعني مثلا مر عليا حمامتين حلوين. هو في اسعار يعني، واحد كان معاه قبل ابيض بسناره كده، مش هو يعني ابو 1000 جنيه، راح قايل لي 1000 جنيه، مش هو خالص ابو 1000 جنيه، الله يبارك له فيه. طبعا قلت له ربنا يبارك يا رب ويجعل سوء احسن منه. رحت حطيته له في السلاكه. فطبعا مفيش وسع بقى اللي انت تقول له قد كده، خلاص هو خلاص ما ينفعش افاصل فيه واكسر فيه، خلاص هي انتهت. تمام. قابلت الطيره العنبريه الفوليه دي، وقابلت المسوده الطرطور. اشتريت 6 حمامات ما اكدبش عليكم، وان شاء الله بامر الله هبقى ايه افرجكم عليهم. في ناس كان مكلمين على حمام، واخدين بال حضراتكم، فقلت ايه يا مسهل يعني. وطبعا زي ما انتم فاهمين برضو، قبل العيد في رمضان رحت مخرج حمام ياما من السلاكه، وان شاء الله بامر الله نظبطه السلاكه ان شاء الله باذن الله بحمامنا تاني باذنك يا رب، ونعمله كام قص حلوين ان شاء الله. طبعا كان في حمام وما كانش فيه سوق. يعني ايه يا موكو اللي انت بتقوله سوق وزحمه وحمام كتير وحمام حلو ومفيش سوق؟ مفيش سوق تسويق، مفيش بيع وشراء. اللي بيشتري ضعيف. الناس اقول لك ايه، الناس طالعه من عيد، الناس طالعه من عيد، بس هو ده الوقت اللي انت تجيب فيه فرد حمام. هتجيب بقى فرد حمام في المعقول، سعره في المعقول، مش في الاسعار اللي هي ايه في الاسواق اللي انتوا سامعينها وعارفينها والكلام ده كله. وعايز اقول لكم على حاجه واكد عليها علشان برضو تبقى انت واخد بالك منها. بصوا اليمني طالع فين، هم عايشين هنا معايا. بصوا اطلع هنا، ايوه نزل. ان اخواتنا وحبايبنا، والله نسيت او كنت عايز اقول ايه، ان السوق ما فيهوش بيع وشراء. الاسعار مهما يقول يعني، مثلا ابو 1000 جنيه ده انا كنت ممكن قلت له 300 جنيه، بس انا ما رضيتش ازعله مني. يقول لك بص والنبي الراجل بيكسر حاجه الناس، بص احمى ماكو بيعمل ايه، واخدين بال حضراتكم. انا ما رضيتش بقى ايه، رحت قافل الباب ده خالص. مش هو ده اللي انا هكسر. اصل انت بتقول سعر مش هو خالص، وانا مش هينفع اقول لك 500 جنيه، انا مش هيجي معايا 500 جنيه كمان، فاهمني. فالحمامه يا جماعه بتقدر نفسها، سيبك بقى من اللي هو بيقوله. تمام. انت بتفاصل وبيبيع لك وبيجي معاك سكه. هو السوق خد على سياسه الفصال. الحاجه ام 100 يقول لك 300. اسمع مني، اسمع مني. شغل التجار هم اللي عملوه ده، والغاوي ابتدى يقلده. يعني التجار اللي عملوا البدع دي وهم اللي يعني هو ده شغلهم، لكن للاسف الغاوي راح مقلده. معلش طولت عليكم، صباحكم
احلى صباح ان شاء الله بامر الله. بالله عليكم دعواتكم لاخويا وحبيبي رأفت المرسي، يشفيه ربنا ويعافيه. وعلى فكره اخواتنا وحبايبنا، في شخص عزيز عليا، يمكن دي جت متاخره بس انا كنت خايف ويزعل مني. بمناسبه اخونا وحبيبي ابو مصطفى ايمن الخطيب، على راسي طبعا من فوق، وانا بتواصل معاه، والراجل برضو ربنا يشفيه ويعفيه عنه يا رب العالمين، وندعو له بالشفاء. اخويا وحبيبي يمكن هو غايب شويه، بس برضو ايه ظروفه وشغله، الله يسهل له. كل واحد وليه مشاغله وليه حواراته وليه دنيته. تمام. ممكن اكون انا قصرت معاه ساعه ما سافرت مصر مرتين و ما تواصلتش معاه ولا جاي معاه في سوق، انا خوفا عليه. ده راجل مريض وانا مش عايز اتعبه معايا، هو راجل كله صاحب واجب وابو الواجب كله، وما بيقصرش معايا في اي شيء. فانا علشان بحبه وعلشان خايف على صحته مش عايز اتعبه معايا. احلى مسا احلى صباح عليكم، اشوفكم ان شاء الله على خير، والسلام عليكم.